مساء الخير أصدقائي الأعزاء، خليك بالبيت وتعلم تعزف الكيتار. مثل ما وعدتكم أحاول يوميا أنزل لكم فد أغنية حتى تقدرون تقضون يومكم بالبيت ما تنزعجون، تقضون يومكم تتعلمون الأغنية. أنا مثلكم أيضا باقي بالبيت وما أقدر أغادر البيت احتراما لحالة الطوارئ والقوانين اللي صدرت في البلد اللي أنا مقيم فيه في أرمينيا. أوكي؟ إذا أغنيتنا لهذا اليوم أغنية من التراث العراقي القديم، أغنية مالي شغل بالسوق، كلكم سامعيها وكلكم حابيها متأكد. سجلت لكم إياها بسرعتين. أول مرة بسرعة بطيئة تشغلها وتعزف وياه على كيفك بسرعة البطيئة، بعدين السرعة الطبيعية. المقطوعة اللي نقدم لكم إياها أيضا ستشاهد فيها النوتة الموسيقية وأسفلها موجود التاب، وراح تشوف فوق النوتة الكيبورد مفاتيح البيانو حتى يرشدك مكان النوتة إذا كنت تعزف بيانو أو كمان أو عود حتى تعرف النوتات وينها الأماكن. والخط الآخر شوف الفينجر بورد مال الجيتار. هذه كلها معلومات حتى تقدر تواكب العزف. خلي نتابع التاب والنوتة، أما تعزفها بالتاب أو إذا تعزف أورج كمان أو تقدر تتابع النوتة الموسيقية وتعزفها. بهذا القدر
ننهي معزفتنا لهذا اليوم، وإن شاء الله يوم غد نقدم لكم شيء جديد. كان معكم صديقكم حي دانيال، إلى اللقاء.